اي ما تقول لي انت وين جايبني وياك؟ ذاك اليوم مو جيت انت وابنك تسوي الخطة؟ ولك ابني شي يفكر بعقلية مال اطفال، هذا جيل البوبجي اغسلي ايدك منه. جيل البوبجي اللي قاعد تقلد عليه طلع مثل جيل جدك شعلان سبع. هسه تعرفيني من هالسوالف هاي، انا جبتك وياي حتى ما حد يشك بي، لان اذا مريه واقفة مو مثل اذا ولد واقف. يلا انا هسه راح اعبر السيارة. تعال وين تعبر يا معود؟ وبيت ابو حارث. ولج غير كلهم بالمظاهرات، لعد انا شلون خليت الخطة وحتى الكرك موجود. زين اقول لك، والمكان شو راح تندله؟ اندله ابوي دلاني، قال جدك الله يرحمه كان دائما يحفر عن الباب مترتين بحجة يزرع. زين؟ زين. يلا راقبي زين، انا راح اعبر. ام بسام؟ ها عيني. ها خير، شو هنا؟ محتاجه شيء؟ لا اخوي سلامتك، كل شيء ما محتاجه. اي شيء تحتاجين احنا بالخدمة. اشكرك اخوي اشكرك. ولك غايب، غايب اطلع، ولك غايب اطلع.